سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. وانتم كتشوفوا هذا الفيديو، بديت معكم الروتين من الكوزينة. صراحة كنت عيانه شوية، ما قديتش نجمع الروينه، بقى كلشي كيتسناني في الكوزينة. المهم حسيت براسي شوية ونط حطيت لكم الصباح جوج فيديوهات كنت مونطياهم البارح، البارح الحد، حطيتهم لكم. واليوم هادشي صورته ديال العشية، ديال نهار الاثنين في العشية حطيته لكم. المهم داكشي اللي درت في هاد نص النهار الاخر انا شاركته معكم. نضت جمعت الروينه، راكم عارفين كنت صاوبت داكشي تاع الحلوة، الحلوة فيها تماره، ديك حلوة la crème. ما قديتش نجمع الروينه لانه كنت عيانه ديال بصح، ما شكيت عليكم، مع الزمن عنقي. المهم دابا الحمد لله راه كنحس براسي شوية. البارح عييت بزاف في العشية، داكشي ما قديتش نجمع الروينه. الصباح نضت مدقدقه، ما بقى داكشي في بلاصتو. وراكم عارفين ملي ما كيكونش عندك العوين راه يدك بوحدك، خاصك تا تنوضي وتجمعي روينتك لراسك. كاينين الدراري مساكن كيبغيو يجمعوا داكشي، ولكن ما صراحة داكشي la crème داكشي ما غاديش ينقيو ليه داكشي مزيان، ما خليتهمش يقربوا ليا حتى حاجة. كم غير خليو داكشي غادي نحس براسي شوية وغادي نوض نجمعو. صافي البنات، غير حسيت براسي شوية نط. اول حاجة دخلت الكوزينة، جمعت دوك المعينات اللي كانوا غسلتهم كاملين. عاد غادي ندوز نعجن ونصاوب العشيوه ديالي، وهانتوما معايا. عرفتوا البنات، حنا العيالات والله العظيم للكوزينه خايده لينا النص في حياتنا. الوقت ديالنا كامل كيضيع في الكوزينة، ما كنحسوش بالوقت كيفاش كيدوز وسط التماره وسط الطياب والشقه. الصراحة لا اله الا الله وصافي، والله العظيم الانسان كيعيا والله، الحمد لله. المهم البنات، هنايا هاد الطريقة ديال العجينة راه عندي في فيديو مشاركة معكم في العجانه السحريه. هنا البنات الدقيق لا بغيتوه ما يخسرش ليكم، ضغطوا عليه بهاد الطريقة هذه مزيان، حيدوا منه الهواء باش ما كيديرش لكم دوك البخوشات وداك الدود ديال الدقيق، فهمتوني؟ الطريقة راه زوينة وناجحة. المهم البنات، هنا الطريقة راه مشاركة معكم ساهله. كنخمر القمح مع الخميره والماء وكنسد عليهم حتى كيخمروا، عاد كنضيف الفورص والملحه وكنعجنها مزيان، كنجمعها نجمعها صافي وكنديرها تخمر. هنا البنات دازت باش غادي نرد الطويجين ديالي بالرايه. شكون كيديروا اللي كطيب طاجين بالرايه تقولها لي اختي وتقول لي كيفاش كيجي، راه كيجي واعر صراحة، اللي عمرها جربته غير تجربو. المهم انا راه كنشكل في الخضرة، اي خضرة عندي كنديرها ضروري باش يعني كتستغلي بانهم ياكلوه لك الدراري، ياكلوا لك الخضرة. هنا البنات وريتكم هذيك ال sachet ديال التحميره، كناخذها من بيم، كيكونوا في مرجان. انا كنصحكم ما تبقاوش تاخذوا ديك التحميره ديال العطاره، راه الاغلبية كتكون غير صباغه وكيزيدوا معاها ال force، ما كتكونش تحميره طبيعية لان الفلفله حمراء غالية. خذوا هادو اللي كيكونوا ديال من المتاجر، من الاحسن كتكون مازال فيهم الثقة. صافي هنا البنات دزت غادي نصاوب الطويجين ديالي، نصبت البصيله، وكنقي خيزو الا كان رقيق كنديرو يعني على شكل دوائر، وإلا كان عنده داك القلب غليظ كنحيد ليه القلب وكنطيب به. تفكرت واحد القصة ديال واحد السيدة، المهم لقاها راجلها جاب ليها خيزو ولقاها كترد في الغدا هكا وبركة كتنقي في خيزو كتحيد ليه القلب. ايوا صافي دار لها حاله، واش من حاله. قالت ليه مالك علاش هادشي كامل؟ قال لي واش انا كنشري خيزو بلا قلب؟ كنشري بالقلب، طيبيه بالقلب. صافي راه معبور معاه وراني مخلصو معاه. المهم البنات راه اش غادي نقول لكم، وراه بصح الصراحة راه القلب غادي تكون فيه الفائدة، راه ما دارش الله شي حاجة غير هكاك. صافي البنات درت الشرموله ديالي عادية كما راكم عارفين، ما تحتاجش نقول لكم شنو كندير، العطريه كلشي الناس كيديروها، غير بغيت نشارك معكم هاد نص نهار وصافي. كنبغي نعمر وقتي، هاد الشيء تاع les vidéos راه كيكون بليه، والله العظيم اللي كيكون بليه. ملي كتولفي تصوري كي خاصك ضروري تنوضي ديري فيديو باش القناة ديالك تبقى حيه. ملي كتغبري على القناة كتموت، ما كتبقاش المشاهدة، فهمتوني؟ المهم اللي عندهم القنوات راه عارفين هادشي. هنا البنات وريتكم يدي لانني كنت دايرة الصباغه في يدي، مسحت يدي اللي غادي نجمع بها العجينة باش نتفادى انه راكم عارفين الصباغه خايبة، ماشي مزيانه. كنبغيوها كنديروها مرة مرة وصافي. صافي مسحت يديا من الصباغه اليد اليمنى اللي غادي نجمع بها العجينة باش نتفادى اي مشكل. صافي البنات. هنا دزت غسلت دوك المويعنات اللي نصبت فيهم العشاء وخدمت بيهم باش نحيد عليا الروينه ما تصبحش ليا. الطويجين ساهل، راه طاجين دغيا تغسليه من ورا العشاء، الا قديت ما قديتش كنخلي حتى الصباح، ما نكذبش عليكم. انا اصلا عندي مشكل في رجليا، ما كنقدرش نبقى واقفة بزاف، عندي مشكل ديال ال sciatique، وإلا طولت في الوقفة بزاف راه كنتعذب، كضرني رجلي، ما خاصنيش نهز الثقل. المهم الناس اللي فيهم ال sciatique راه غادي يحسوا بهاد المعاناة وغادي يكونوا عارفين ال sciatique صعيب. وتندير شي فيديو خاص وغادي نعاود لكم على المعاناة ديالي اللي دوزت مع ال sciatique وكيفاش تعالجت منه. الصراحة دوزها عليا ولكن الحمد لله اللي جات من عند الله مرحبا بها. المهم ملي كتحيدي ديال الروينه كتحسي بواحد الراحة اختي، واخا راكم عارفين ما كدومش بزاف، خاصك غير طيبي شي حاجة ولا تصاوبي شي شهيوه، خاصك تلقاي واحد العرام ديال المواعن كيتسناك في الكوزينة، خاصك تغسليه. ايوا الحمد لله. المهم البنات انا الكوزينة ديالي مركبة لها دوك البلاكارات اللي كتشوفوا ديال العود، صافي كانت ماما عطاتهم ليا مني تحولت من دارها. كانت ماما تحولت من الدار القديمة وشرات دار جديدة، وكانت عطاتني هذوك البلاكارات ديالها وركبتهم صراحة. وهاد الشبكة هذه اللي دايرة ديال الماعن راني كنت شريتها، باقي ما عنديش البلاكارات، كانت نافعاني بزاف بزاف، كنهز فيها الماعن كامل وحتى دابا راه نافعاني. وهذوك البلاكارات واخا ما كيهزوش بزاف، المهم قادرين شوية الغرض. الكوزينة ان شاء الله يلا باغا نصلحها، راه ما فيها حتى حاجة. potager ما عنديش لتحت، راه فيه يعني ما فيه لا les étagères لا حتى حاجة، داكشي منظم غير هكاك وصافي، واحد التنظيم. راه اللي عنده السكن الاقتصادي وما عندوش بلاكارات راه غادي يحس بيا وغادي يعرف بانه غير تنظيم عشوائي وصافي. المهم كنحاولوا ننظموا ونحاولوا نقادوا على قدر المستطاع بداكشي اللي متوفر عندنا، حتى يحن الله، وان شاء الله غادي نصاوب الكوزينة، وكل مرة شوية كل مرة شوية حتى كنكملوا ونوصلوا داكشي اللي بغينا. حتى حاجة ما كتجي في مرة، الموت بوحده اللي كتجي في مرة. اهم حاجة هي القناعة، القناعة واحد الكنز لا يفنى، لانه ملي كنكونوا قانعين في قلبنا وشبعانين وحامدين الله على القليل، ربي كيجيب لينا حاجة اخرى ما احسن، فهمتوني؟ المهم اختي هنا الطويجين ديالي من بعد ما طاب، صافي طفيت عليه، غير يجي الزوج الكريم ان شاء الله ونتعشاو. وهادو الخبيزات ديالي، ايوا هذا هو العشيوه ديالنا اللي قسم الله هو هذا في هذا النهار، والحمد لله والشكر لله. اللهم أدمها نعمة واحفظها من الزوال. كنتمنى من الله ييسر ويرزق كل محتاج يا ربي، توصل كل واحد لداكشي اللي كيتمنى. وهنا غادي نكون وصلنا لنهاية الفيديو، غادي نقول لكم السلام عليكم صحاباتي الزوينات، وتصبحوا على خير، وشكرا لكم بزاف.